السلام عليكم العشران. بزاف منكم كيسولوني ياك لا بالالمانيه هي nein، علاش مرة كنلقاو nicht ومرة kein وفين كنحطوهم في الجمله؟ اليوم غنعطيكم الكود اللي غيهنيكم من هاد الصداع كامل وبامثله من حياتنا المغربيه. وجد ورقة وستيرو وتبع معايا. نبداو ب kein. هذه عندها خدمة واحده، كتنفي الاسماء اللي عندها اداه نكره ein/eine واللي ما عندهاش أداة أصلا. مثال، بغيتي تقول ما عنديش طوموبيل، طوموبيل اسم Auto، إذن غنستعملو kein. الجملة: Ich habe kein Auto. الكود: فاش تبغي تقول ما كاينش شي حاجة ملموسة، خبز، فلوس، وقت، استعمل kein. دابا ندوزو ل nicht. هادي حرايفية وكتنفي أي حاجة من غير داكشي اللي فات. كتنفي الفعل، الصفة، وحتى الأسماء المعرفة اللي فيها der، die، das. مثال واحد، نفيو الفعل: أنا ما كنعسش. الفعل هو schlafen. الجملة: Ich schlafe nicht. شفتو nicht جات هي الاخرى، خلات الملك الفعل في بلاصتو. مثال اثنان، نفيو الصفة: هادشي مزوينش. الجملة: Das ist nicht schön. ركزوا معايا في هاد الكود: kein كتجي ديما قبل الاسم اللي بغينا نحبسوه، ولكن nicht في اغلب الاحيان كتجي في الاخر ديال الجملة يلا كنا كننفيو الفعل. مثال، انا ما كنخدمش اليوم. الجمله: Ich arbeite heute nicht. هاد الروينه ديال النفي والفرق بيناتهم شرحتها لكم بالدقه وبالالوان وبامثله اكثر في كتابي طحن اللغة الالمانيه. تما غتلقاو جداول كتختصر عليكم شهور ديال القرايه. الرابط راه في الوصف. واحد النويطة مهمة بزاف، قبيلة قلنا kein كتمشي مع الأسماء، ولكن ردوا البال يلا كان الاسم معرف فيه der، die، das أو اسم ديال شي حد، هنا كنرجعوا ل nicht. مثال، يلا قلت ما عنديش طوموبيل بصفة عامة كنقول Ich habe kein Auto، ولكن يلا قلت ما عنديش هاديك الطوموبيل، المعرفة، Ich habe das Auto nicht. الكود: المعرفة ديما عدوتها nicht والنكرة ديما عدوتها kein. وحتى يلا بغيتي تنفي الوقت أو المكان، nicht هي اللي كتقوم بالواجب. مثال ديال المكان: أنا ماشي في الدار. الجملة: Ich bin nicht zu Hause. مثال ديال الوقت: ماشي اليوم. الجملة: nicht heute. نويطة هنا، nicht كتجي قبل ظرف الزمان أو المكان، ماشي في الآخر. يلا نجمعو هادشي كامل في راسنا. عندك اسم نكرة، استعمل kein. عندك فعل أو صفة، استعمل nicht. عندك اسم معرف به، استعمل nicht. عندك وقت أو مكان، استعمل nicht. بصحتكم الكود، دابا وليتو محترفين في النفي. دابا دوركم، كيفاش نقولوا بالألمانية أنا ما كنشربش القهوة؟ واش غنستعملو nicht ولا kein؟ فكروا مزيان وكتبوا لي الجواب في التعاليق. تبارك الله عليكم، نتلاقاو في الكود الجاي ان شاء الله. Tschüss.